Bonjour tonton. Ça va tonton, مليح؟ سعيد سعيد وليد اختك. لا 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 لا، ترويبه ترويبه. لا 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 لا، اللي مازالها مزوجة اختك، اختك ترويبه. راك مليح شوية tonton؟ واش راك كوكو؟ مليح الحمد لله الحمد لله. واش راكم ناس فرنسا؟ على بالي على بالي معيش مليحة الحالة يعني. لا لا، هي عيط لك برك باش نقول لك كاين واحد شت الجامعات في فرنسا شغل من داك يقبلوا هكذا زعما واحد زعما باش يروح يقرا، فهمتني؟ بعد شغل هما كيفاش يديروا زعما شغل تاع كي يقبلوك زعما كي تحب زعما تروح شغل يحبوا كاع برك واحد زعما زعما واحد ماشي زعما يمد لك دراهم ولا هو يعطي لك ولا زعما شغل هو زعما شغل هو شغل ماشي يكفل زعما شغل ماشي زعما هو اللي يكفلك، شغل هو شغل يعطيك زعما برك زعما الكواغط تاعو، زعما ماشي زعما كاع الكواغط ولا شغل كاغط برك زعما شغل راك فاهمني. على بالي على بالي ما راهيش مليحة الحالة، على بالي شغل هو يعطيك كواغط بصح ماشي زعما هو اللي حيعطيك دراهم ولا شغل يعطيك برك شغل. على بالي على بالي ما مش مليح.